والله لاحرق لكم اكساس الادلبيات يا اولاد الشرموطة، والله لاكبس لكم عير بشراميط ادلب القحبات يا اولاد العايبة. مايك والقاض بالمايك التارك عزام سبحاران، ابن المنيوكا خطير، ابن المدينة والله لنيك اختك واخت المدينة. اصعد لك جواد ابكيان الطزلبي ابن بلات العير، راح نيك اختك ولا اسوي بكس اختك الصار، لا نياك اختك وانا اكبر غدال لقطع بكساس اهلك البهار وكس امك الشرموطة زب جار. راح نيك اختك واني الكسار بكس اختك الاضرار يا ابن القحبة، لا ابوك لا ابو حتى كرار وغيري على كساس اهلك طار. راح نيك اختك الشرمطة وتقول سد لي الازرار، راح نيك اختك وانت ما تغار، راح نيك اختك بالاطار ادفع بكس اختك يا ابن القحبة البخار. راح نيك اختك بالبتار لسوي بكساس اهلك البوار، نياك اختك اني والتجار. اصعد لك ابن بلعت العير والله لنيك اختك، راح نيك اختك بعير المستشار لادفع بكس اختك واقتلها ليل ونهار. راح نيك اختك يا ابن القحبة وادفع بكس اختك الثمار وتقول يا عزام جيب لي اندومي خضار. راح نيك اختك وعير بكس اختك وماك حوال لادفع بكساس اهلك يا ابن القحبة الحصار. راح نيك اختك وصمم لها ستار، لا نياك اختك وانطيها الاسوار. اصعد ابن المنيوكا راح نيك اختك بعير مراد على مدار وزب بكس اختك مال، لا نياك اختك واحنا الاحرار بكس اختك لسوي العقار. ابلع.